عملوا في group الثاني، ماليش دعوه. في group كامل؟ اكيد group انا عمل، مش ال group الثاني. لا، ليان مش موجودة okay. وميدو مش موجود. مين اشتغل على مشهد شو عم تعمل هون؟ أول مرة بتجي لهون؟ أنا وأحمد، بس أحمد he's not here right now. Who's here with his her partner? لا، أنا وسارة، بس معها أحسن أحكي، أنا بأجلها لبعدين بورجيك إياها. Okay, بالنسبة يعني si on laisse pour samedi, c'est mieux. لا، samedi عنا casting. We have the casting thing. Yes. لا. ما تخاف، في ناس عم تاخذ لي notes، معودين. نسمع وميلاد. فريز. أو طابون. بحب الطابون. حفتكوش. فينا نسكر الباب إذا بتريدوا. الباب. عبد السلام، مع مين عم تشتغل؟ ما عنده. ما عندك؟ شو ما عندك؟ ما لا، معي. مين اللي كنت يا ابني نفس اللي كان معي دادو ان اول مرة تجي لهون. يا ابني اول زي المشاهد اللي عملناها العلكه لا، وبتاع. ساره مع حسام. اه دلوقتي okay. مين حط ساره مع حسام؟ بالعلكه ساره معك. إيه، يعني انت وسارة. ايوه. بس امس كلمتهم وقالوا احنا مع بعض. مش مثل ما بدهم. انا ما حكيت شيء، انا ما حكيت شيء، بس انا على فكرة هن خططوا وقرروا لحالهم. لكن بتحضر مع ساره لمرة الجاي. سمع ليان. اول مرة تجي. انت مع مين؟ جي جي، جي تي في. جي جي لاموروزو. جي جي لاموروزو. انا قلت لك لا ما بقول. حسام انا مو انا ما قلت لك شيء. لكن بنحكي بعدين. حضرتوا شيء؟ Yeah بقى. Okay هلم. يا شو مشان؟ شو عرفك استاذ؟ شو بها؟ تعبت من القعدة. اطلعي على المسرح. لا خلص يلا. ايش هذا؟ شو عرفك انه كان في الله؟ يلا عن جد؟ يلا يا الله. استاذ امس فاتك الاكل مال ام فريم. والله قلت في الكاميرا استاذ ناجي فاتك اكل فريم. ما عزمني. اي صح صح صح. لا لا، لو عزمني التبوله والورق عنب والبربكيو واللحم والبيتزا والكيكه والقصب النية. لا استاذ. الله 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 الله. رز على الدجاج. رز على الدجاج. دي كانت ليلة. لا استاذ. عيب الشون. لا استاذ. كانت ريحه الشوي واصله. الانسان بيحكي والتلفزيون. غير الجماهير اللي سالت وين استاذ ناجي، ما عزمت استاذ ناجي. شو بدنا نعمل؟ يلا مو مشكلة. كانت المحبة. يلا. خير. تعبت. أول مرة بتجي لهون؟ حلو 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 الجردة. تحرك. Music بتغني. ايوه انا كمان. معي زبيب، بتاكلي زبيب؟ معي ضامي بتاكلي؟ شوب. شو اسمك؟ لا اسمع وين بقى؟ شو؟ ايه مالك؟ انت اسمك ايه؟ لا شو هيدا؟ ايه مالك انت؟ عم هيدي اخر مرة بجي لهون. يا عم. Why not? Why not? ليش؟ خلص المشهد؟ خلاص. خليك. الحقيني. يلا. 2 minutes. جيلو ليه؟ For the scene. I need to add something right now. طيب، let's have a 2 minutes break. Yeah. هيك بهالوقت بحضروا سارة وحفتك وش. لا. يلا. يلا تعال. شو لا؟ لا. المشهد زي حكينا ربيع. ما بشي بس برد كثير يا الله. بدي نبعد بقى عن ال realism. هو هلا طلع معنا يعني. يعني ما محضرة. لا هلا اليوم، هلا طلع معنا قبل صفك يعني شفت. اشتغلت على مشهد العصا؟ العصا لا. ليه؟ ما امبارح ما قدرنا، امبارح ما كنا هون. وإذا كل الوقت ما كنا هون، بس جينا كان من 6 الصبح لل 12 بالليل ما كنتوا هون؟ الصبح، الصبح رحنا. هي ساعة. وعينا ونزلنا على No, thank you. التغذية وجباريه وطلعنا لبسنا.